مرحبا بكم في épisode اخرى من سكايريم. اليوم كما قلت المرة اللي فاتت باش نمشيو ندخلوا مع Dark Brotherhood، على خاطر باش يحلوا لنا برشا حاجات من ناحية ال gear نتاعنا، ونوليو نجمو ناخذوا كما قلت حاجات تقوينا خاصة في ال build اللي نحبوا نمشيو فيه. بخلاف هذاك ال quest نتاعهم من الاول سهله، donc نجمو نستغلوها زاد باش نقدموا شويه، نزيدو نطلع شوية في ال level نتاعنا. باش تبدا ال quest نتاعهم ساعات تجيك عليها هكا indice هكا على الطاير ولا حكايه، اما اسهل معناتها مش اسهل حاجه. اذا كنت تحب تمشي لها direct تعمل تمشي ل Windhelm، تدخل للمدينه. انا ما دخلتش قبل المدينه، تشوفوا هنا ما نجمش، مازلت مازلنا ما نجموش نسافروا لها قبل، على خاطر juste سافرت لل stables هذم باش مشينا وقتها ل Fort Amol. ما عرفتش كيفاش تقرا حتى اسمه. المهم donc كتجي للمدينة هذه، المدينة هذه فيها تنجم تسمعهم ال rumors معناها اللي قاعدين يدوروا، ولا تقريبا كي تتعدى فما عباد تسمعهم هكا يقولوها. اي وهي العاصمة زادة نتاع جماعة Stormcloaks اللي هما داخلين من بعد في الحرب الاهليه، لكن مش هذا اللي يهمنا. اللي يهمنا okay ايش تعمل؟ بابا تدخل من الباب الكبير، تدور على اليمين، استنى نايم منهم الدور، اي الدورة هذه، من بعد تعاود تدور على اليسار باش تلقى هنا تسمعهم هما يحكيوا على الحكاية. Aventus Aretino is doing the Black Sacrament, trying to summon the Dark Brotherhood? Oh, Grimvar, always with the nonsense. No, of course not. Those are just tales. Fine. Okay. Then I'll invite him out to play. شفتم توا هم قاعدين يحكيوا على فما شكون يعمل في ال Black Sacrament باش يستدعى جماعة ال Dark Brotherhood. هذه هي الدار، هما ذكروا اسمه normalement. Donc هنا تعرف لي هذه هي دار. بالطبيعة إذا كانت باش تعمل lock picking بتاعك تحب تدخل الدار ما تخلي حد يشوفك. تمشي للسيد هذا، هو Mother, send your child unto me, for the sins of the unworthy must be baptized in blood and fear. شوفوا هنا قاعد يعمل في ال sacrament. Sweet mother, sweet mother, send your child unto me. فرخ صغير هو، تعرف علاش. المهم باش تبع حكايته، اختار هنا تحب تكذب عليه درجة انا نبقى ساكت هكا، لا نكونفيرمي له اللي انا تبعهم ولا لا. Contract على شنو تحكي حاسيلو. المهم السيد مختصر الحديث كان متربي، كان معناتها متربي عند امرأة في ميتم يحب يقتلها. المهم انت كي تقبل contrat عليه المرأة هذه في ريفتن، احنا مشينا لريفتن قبل، تشوف ال quest نتاعنا تحطت حاضرة. Donc شنو مطلوب منك؟ هذا الكل بالطبيعة مازلنا حتى تشوفوا كيفاش في الاخر باش ندخلوا معاهم بالضبط. لا مش هذه ال quest، علاش تحطت؟ على خاطر كي رجعت لهذا لازم نختاروا اللي حاجتنا بها برك. هذه برك، لا مش هذه، وين إذا دخلت تطلع طول، اي تطلع طول مع في ال quest line نتاعهم. من بعد تمشي ريفتن، المرأة باش تلقى في ريفتن. هذاك شنو نعملو؟ هذه نعملو مادام عندنا خدينا ال bow جديد متاعنا. وين موجودة الأختية هي؟ اش فما؟ لا يا حما سارق واحد آخر؟ اش بيهم يا لحمين؟ نوريكم حاجة. ريتو symbole كيما هكا تلقاه دورة في وسطه مستطيل، المستطيل فيه برشا خطوط. هذيك معناتها الدار هذه فيها برشا فلوس تنجم تسرقهم. هذوكم عاملينهم، كانت تكتب حتى على جوجل جماعة، ولا بعدك تقريبا تلقاهم في كتاب في وسط سكايريم بيدا. جماعة Thieves Guild يرشموا ال target نتاعهم. Donc وين تلقى دار خاصة فيها ال symbole هذاك بالذات، تنجم تدخل باش تلقى فيها حاجة باهية برشا تتسرق. لا. Okay. هذيك هي الاخت اللي لازمك تقتلها. حاول هما تقريبا حتى كي يشوفوك هنا ما يهمهمش. انا هاني باش نعمل quick save على مياتي. قتلتها، انتهى. بالطبيعة هنا ال conjuration بتاعنا طلعت مش ال archery ولا sneak برك، لانه قاعدين نخدموا بال bow اللي نعملوا فيه بال conjuration، ننفوكيو به بال conjuration، هذاك علاش يطلع ال level نتاعها زاد. هنا ما شافنا حد، تنجم تلوتيها حتى حد ما باش يكلمك. هنا فما كتاب كنت تحب تقرا ايش قاعدة تعمل. المهم ارتحنا منها. شفت جاك قتلناه كيفاش الفروخ الكل فرحوا. المهم نرجع تو للسيد نقول له راهو ال contrat نتاعك جو باهي. بعد جيت تحكي معاه. Here, just like I promised. This should fetch you a nice price. Thank you. Thank you again. باهي بارك. اعطانا حسن الحكاية نتاع ال famille نتاعو، صحن كبير، حكاية نذكرها هيك. وين؟ مازلنا ما خديناهاش يا اخي. تو هذا يتباع بسوم باهي، ما حكاية فارغة. المهم احنا تو هنا الاغلبية باش ندخلوا مع جموع. كيفاش ندخلوا مع جموع تو يقول القايل؟ مش ما نجموش نرقدوا في الفرش نتاعو. ماكش باش تنجم معناتها تتعدى لل event اللي من بعد اللي باش يخليك تدخل معاهم لما ترقد. تشوفوا شنو باش يصير كي باش نرقدوا اول مرة بعد ما نعملوا الجزء هذا نتاع ال quest نتاعنا. بعد ما تكمل ال contract نتاعك. مش عارف تقريبا حتى كي نرقدوا في دارنا عادي، المهم نرقدوا ما يقلقش الفرش وين ولا لبرا، لا تقريبا عادي حتى في الدار عادي. بصراحة نرقد في الدار وكهو، هذاك أول فرش جا على بالي نجمو نستعملوه. تشوفوا هنا ما يهمش حتى قداش باش ترقد، ساعة ولا 10 سوايع ولا اللي هو، المهم تستعمل أي فرش و تختار l'option إنك ترقد. شوفوا شنو صار هنا، ما فقناش كالعادة. donc تلقى روحك فقت في بلاصة أخرى ما تعرفهاش. باش تهز راسك تلقى ال assassin هذه. Sleep well. Does it matter? أنا وين سي عليه؟ بالرسمي أنا وين سي عليه؟ المهم باش تحكي معها باش تقول لك راك. But there is a slight. You see, Grelod a kill you must repay. Okay. المهم أنت زعما. You see. خليها تكمل تحكي. Make your choice. Make your kill. Am I to... Then you know where we stand. Make your kill and we're square. Repayment of your debt is but a discreet knife thrust away. اي برك. Okay. خاطر خذينا ال contrat comme quoi هو السيد معناتها كان يعمل في ال Black Sacrament حاجته بجماعة Dark Brotherhood، مشينا احنا تخش علينا فكينا لهم ال contract نتاعهم. طلبت منا قالت لنا لازمك تعاود تخلص توا هنا، اذا ما فيهم واحد يلزم يموت لازمك تعرف شكون تقتلو. انا تعرف شنو نعمل، نقتلهم الكل. ما فما واحد لازم يموت، انا باش نقتلهم الكل. هكا اللي حاجتك بيه باش يموت يطلع مات وانا نطلع خالص جوي به. هذه زايدة نعمل فيها راه ديما نطلع في ال illusion هكا. غير تحكي لي حكايتك، غير تحكي لي قصة حياتك. هذا يتفض. اقتل جدهم جميعا. ما عندهم شيء normalement. Okay تكمل تحكي معاه، فما شيء هنا حسن. Well, aren't we the when most of course. انا ديما نبقى ساكت معاها هذه بالذات بعد تفهموني علاش. نعرف الجانب الاخر من الحكاية خاطر. باهي تو بعد ما تكمل تحكي معاها تقول لك اي ملاكي انت تحسك مهتم بالشيء هذا، علاش ما تنضمناش؟ نمشيو ننضموا لهم باش تقول لك هي بلاصتهم وين بالضبط، وين يعيشوا، وين يتخباو، وعطاتنا كلمة السر كيفاش ندخلوا. شوفوا احنا وين خطفتنا وين حطتنا هنا. هما وين استنى Falkreath وين؟ Okay هما هنا، لازمنا نسافروا لهذه اقرب حاجة بعد نكملوا على ساقينا. Donc نمشيو ناخذوا اي اسطبل، نمشيو لاي اسطبل ناخذوا اي حصان. فما des ennemis بحذايا، خلينا نبعد شوية باش نجم نعمل fast travel. تلقاها في الاخر باش تلقاه شو اسمه حكاية فارغة. En tout cas مش ennemi اللي باش يهدوا علينا يضربونا. Okay كان نجم نسافرو. صديقي. اي نعم. مشيو لفولكريث. Climb and back and we'll be off. Get up there. محلاه البعبوس حاصل يدلدل جو باهي. انطلق يا سيد. Okay. هذايا باش نعطيك side quest زاد. زاد مرحبا بيك كيفاش تحب. هذه بعد ما تقتل المرأة هذيك اللي خاطر هي في انا كما قلت لكم هو كان في ميتم. بعد ما قتلنا المرأة هذيك فما ال quest هذه تولي موجودة، انك توا قلت لكم تنجم تعرس في اللعبة وتنجم زاد ما تنجمش تجيب واحد، تجيب غشير في اللعبة، ما ماكش باش تعمل واحد في وسط اللعبة وتجيب فرخ، اما تنجم تتبنى. Donc هنا توا عطاونا ال possibilité ان نتبناو. خلينا نحلوها بربي تاع ال orphanage. ويني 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 10 انا هذه لا عجايب. هاي تاع ال adoption. جميل. فما حاجات هنا قراب نجمو نمشي لهم، مش باش نمشي لهم تو خاطر التقريب هذه فيها باش نلقاو ennemi كاسح شويه نكرههم يعني. جا انا وصلنا هنا قريبه على الاخر. الباب هنا باش يسألك سؤال. The music of life. Silence bro. Okay تدخل معاهم الجموع تو تلقى للا استريد تستنى فيك بالاحضان. نبداو نقشو من توا. بخلاف اللبسه اللي باش تعطيها لكم فما لبسه هنا، هذه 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 هذم هذم dagger هز ما نستحقوهاش انا برا برك هز. هذايا book نتاع alteration، donc عاونا باش نطلعو في ال level نتاعنا. شوفوا ال set هذه اللي خذيناها، هي اكثر تقريبا 6 ولا 5 حاجات خذينا. هذه تزيدنا في ال bow damage نتاعنا، هذا اللي كنت نحكي عليه انا. مشكلتهم اللي هذه فيها armor، فيها armor rating هذه، donc اصلا خير من اللي عندنا. هذه تعاوننا في ال prices معناتها باش يوليو 10% خير البيع والشراء. هذه تزيدنا 20% في قوة ال bow نتاعنا. هذه تعمل double نتاع ال damage، معناها اذا كان تقريبا يلصقوا مع بعضهم، معناتها اذا كان يستكيو على خاطر تقريبا احنا نعملوا في 6 معناتها مرات قوة ال damage بتاعنا العادي، معاهم الاثنين هذم كي تلبسهم يوليو 12. مانيش باش نستعملها تو. المشكلة اللي شوف هذه ما فيهاش armor rating جملة صفر. هذه تعاوننا في ال lock picking، نشوف لحظة برك. هذه تعاوننا في sneak، لكن احنا sneak مريقلين ماناش خايبين برشا، donc نسبقوا حكاية ال bow قبل. هذه destruction spell، هذه اللي باش يلعب magic تعاونوا. وهذه جميلة برشا خاطر تلزنا ما عادش نكاستيو muffle هذيك، نوليو ديما ما نعملوش حس جملة كي نتحركوا. ال boots نتاعنا يقويونا في ال pickpocket. المشكلة في ال armor rating، donc خليها هكا تو، مازلنا باش نزيدو ناخذ من عندها تقريبا 6 كيما اللي خذيناها تو. At last. Well, this as you can see is our sanctuary. Now. But one last thing. A welcome home present. شكرا. The armor of the Dark Brotherhood. May it serve you well. عاود عطاونا منهم تقريبا معاودين هما بيتو. كملت معاهم. هذا واحد اخرين. هذه تعمل، هذه تقريبا نفس الحكاية. هذه بال one handed weapons، وهذه ال backstab، معناها مادامك من تالي كيف كيف معناتها sneak، وهذه لازم تكون من تالي. Bon نستعملوا هذه ما يسالش، باقي خير من اللي عندنا، ما يقلقش بأنه نوع نتاع weapons زعما احنا هكا، ولكن نلعبوا بال one handed. Sneaking خير، destruction boots. هذم فيهم نفس ال effect نتاع الاخرين، لكن هذم على الاقل فيهم armor rating. Bow هذه 21، اللي لابسين احنا قداش؟ ويني 10؟ هذه 21، هذه زاد 21. ما علاش حاطط flèche فوق منها؟ كاني هذه خير، ما يقلقش. ال armor تو ال armor فيها نفس ال armor rating اللي لابسينها، باش تنحينا 20% ال carrying capacity، اما تعطينا poison resistance، donc ناخذ هذه تقريبا خير شوي. شنو ولينا نشبه؟ ترى ما نشبه لشيء حسب كالعادة. تمشي تكمل تعرف. قبل فما shout هنا نجي ناخذها. شوفوا واش تعمل هذه، marked for death. تقريبا يولي كي تعملها على enemy يولي ياخذ اكثر damage. استنى نثبت فيها بالضبط ايش تعمل. هذيك بالضبط، يولي ياخذ، يضاعف له في ال armor نتاعو، donc يولي ياخذ اكثر damage. So you're the newest member of our. Okay. If you're still breathing and more drip. But they'll keep you. You can turn each one in as it's completed. هذا ينجم يرانيك على ال light armor. And all the targets have been eliminated. Whichever works for you. خذ contract من عنده باش تكمل تقدم في ال quest. Your target. When you've completed all those, we'll see if I might. تقريبا عطانا ثلاثة فرد وقت. المرة الأولى بكل عطينا ثلاثة كونتراتوات فرد وقت. هاي. تحب تزيد تعرف عليهم هذوما، بالك يعطيك حاجات يسهلوا لك كيفاش تلقاهم، اما هما normalement يتقيدوا كما. Okay، كان تحب تزيد تلوج هنا فما station تاع alchemy، فما واحد اخر تاع enchantment، تقريبا فما كتاب ما نعرفش، حس فما شويه اخر من هنا، وتولي عندك تولي تنجم ترقد هنا، تستعمل الفروشات نتاعهم بما انك تابعهم. قداش فيه مسكر، مسكرين عليا، ما تعرفش لي انا جاي من عند السراق. Gold، جميل. المهم نمشيو نعملو contrat ولا اثنين ونقفو بعد في ال épisode. هنا كيما قلت كنت نكمل دور فيهم حتى كتاب. اعطيني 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 هذا متربي، هذاك ما تخافوش منه، حيوان اليف. تذكر فما كتاب هنا ولا انا غلط؟ ما يهمش. شوف شنو نجمو تقريبا، خاطر كي بداو ال rate اللي خذيناهم الكل فيهم enchantment، اما باقي ما نجموش ناخذوا ال enchantment منهم على خاطرهم unique. كي بداو unique ما تنجمش ديزونشونتيهم. حاجة أخرى، تذكروا البتاع اللي لقيناها قلت لكم فما منهم تقريبا 25 كعبة ولا مش 5، ما نعرفش قداش. هاي كعبة أخرى أنا مش باش نهزها توا على خاطر تقريبا زايد نهز فيهم أنا. كعبة فيها 0.5 توزن، لكن كي يتلموا لك كل ما تنجمش تتنحيهم من ال inventaire نتاعك. كي تلم برشا يوليو يرزنوا عليك، ديما يلزم يبقاو فوق منك. ما نهزهمش خير أنا. من بعد نكتيفيو سنة ال quest تقريبا خاطر وحدهم، كل واحدة وحدة شفتوها. نبداو نعملو quest ولا اثنين ساهلين هذم، تمشي تقتل حد وكاو. هذا تقريبا اسهل واحد في الخلايا مسكين. هذايا في مدينة هذيا يلزمك تعرف كيفاش تتخبى خاطر فما عباد دايرة. وهذا كيف كيف ساهل ماهوش صعيب. نبداو بهذا خاطر قريب على الاخر، قريب من البلاصة اللي باش نهبطو فيها معناها. وهكاك تولي كي تعمل كل ما تجيبش تقتل واحد تعمل sneak attack نتاعك، تستعمل bow كان تحب، يطلع جوك باهي. لا قلنا احنا 8. سيد جاك الغول normalement يقتل في ضربة برك. جونا باهي. اش عنده اخر هنا؟ هيك هوي زوالي حالته حليلة. اللي من بعد حاجة أخرى كي تقدم زادة في ال quest line بتاع ال Dark Brotherhood، فما تاخذ حصان بلاش، احسن حصان في اللعبة اصلا، خاطر ماهوش حصان عادي. تشوفوهم بعد احنا باش نقدموا فيها هكا ولا هكا. هذاك علاش ما نستعملش الحصن انا الاخرين، خاطر ينجم يموتوا لك ودرا شنيا، ما نحبش نكسر راسي، نبقى بلاش حصان حتى كشي ناخذ الحصان هذا، حتى كي يموت يبقى شوية ويعاود يرجع. أسمع ذئابا قادمة. موت. قعدت بات نقول لكم شبي ما عملناش soul trap عليهم، بعد ذكرت اللي يلزم نزيدو نطلعو في ال conjuration نتاعنا باش هكاك نوليو ناخذو ال perk اللي تخلينا نعملو soul trap كي نستعملو اي سلاح من ال conjuration tree. بالكم اللي المعيز مهمين برشا، خاصة هذم مهمين برشا. طبعا بعد كي نبداو نبنيو تفهموا علاش مهمين. وقتلهم المعلم. okay هاي جناح حاجتي بيك يا بنتي. مورد رزق، مش مورد رزق، مورد اللي هو matériel يصلح لنا. فما شيء هنا. السيد مازال فوق الجبل هذا، مش جبل، الهضبة هذه صغيرة ولا شنو هذا؟ كيفاش نقتلوه؟ نقتلوه bow زعما ولا نقتلوها؟ لحظة شوف شنو اللي لازم نعملو له. sneak هكا ولا هكا باش يطلع، خاطر احنا باش نستعملو حاجة معاها sneak. ال one handed متاعنا 33 وال archery 43، donc نقتلو one handed خير. وحنا عندنا زاد ال perk متاع damage اللي 15 مرة. تتلافت ليش؟ انتهى 30 مرة. فهمتوا علاش 30 مرة تو؟ على خاطر احنا عندنا 15 وعندنا الجواندوات اللي لابسينهم يزيدوا يعملوا double 30 مرة. انا كنت ناسيهم الحكاية هذا. افهموا انت كي معناتها تويك تقريبا كان نمشيو ورا géant نجمو نقتلوه تقريبا، مانيش متأكد برشا، نجربوا واش عندنا نعملو. وفما زوز المرة الأخرى لقيناهم اهو. المرة الأخرى تقريبا خلينا له دم ناقص شوية على الشطر. Plutôt نقصنا له أقل من الشطر بشوية. Quick save، نعرف روحي باش نعاود نبلبز. ها مات. خسرنا عليه، ما اعتقدش خسرنا عليه. خسرنا عليه ضربة معناتها بتاع 30 مرة قوة ال damage متاعنا وشوية من بعد. أما شرجيتها من الضربة. هذا دمه ناقص شوية بطبيعته، ذاك علاش مات. جاونا به تو السيد هذا، تفضلوا ها. مشيو تو نقشوا جونا أحلى جو. مستانسين ساعات تلقى معاهم ماموث زاد، أما هذا ما معاهمش ماموث. الصوت هذا صار على خاطر هذه تقيدت. C'est bon نظفناها البلاصة. Donc كي تبدا clear داك هكا يعمل الصوت، يعمل effet. عظمة هذه هزها تصلح في ال alchemy. هذا جبن تنجم تاكل ويداويك. هذه فارغ. هذا الصندوق شوفوا واش فيه. Steel axe ما عندي ما نعمل بيه، نهز الاخرين. وهذاكو donc شفتوا توا نحكي لكم قلت لكم كي نمشيو ل Dark Brotherhood راهو باش نلقاو حاجات تعاوننا. هذا هو اللي صار بالوقت، رجعنا قتلنا géant. مازال اخر واحد هذا في Dawnstar، لازم نسافروا لها، لازم شكون يوصلنا. نحبش نبقى نمشي لها. أين الاسطبل؟ معلم. I can take you to where do you want to go? Climb and back and we'll be off. Okay. 50 gold صح. وصلنا هنا تقريب باش تطلع dragon. تو نتذكر كل ما نجيها المرة الأولى تاكل بعضها. علاش ما ديما تاكل بعضها؟ ما طلعش ما راح. توا الدنيا ليلة. هيا الأختاه اللي حاجتنا بيها. ما نحبش فما شكون يشوف فيا يا اخي خلافها هي، معناها فما garde هكا غادي. Quick save معلم، يعني نجي انا وراك معناها. اوف في بالي باش تاخد دورة وقتها. مشان هو فاقوا بي يا رباه. لا باش نعمل، نحب نعملها خدمة نظيفة برجولي. نجم نهرب وكل من بعد نخلص خطية صغيرة ما عينيش. نحب نخدم خدمة نظيفة. تعرف باش نعمل؟ باش نبدل الخطة. علاش انتي طلعت من غادي؟ اعطيني dagger متاعي هنا وانتي هنا. ال garde هذا قبيل حشاون. في واحد اخر هنا. مرحبا مرحبا. يا ربي معاهم يا ولدي. برا امشي دور بعيد، خلينا نخدم خدمتي يرحم بوك. contrat وكذا باش تعصينا ندخلوا للدار. Okay باهي باهي، ابعد برا برا كما نخدم مع روحك ربي يعينك. ساعات جا في النهار تلقاها تخدم الفوق، تنجم اختي وحدك، ما عندكش راجل، ما عندك حد حاكم فيك. باري روحي. مش فين نتذكر، مش عندها راجلها هي هذه، نتذكر ساعات. Okay ستة. برشا فلوس برشا فلوس برشا فلوس برشا فلوس. القش القش. مفتاح دارها بالك يصلحلنا، بالك يثورنا باش ندخل مرة أخرى. اش فما هنا؟ خليته ذاك. Okay فارغة. لما حال الدبش هذوما ساعات يعجبوني، ساعات نهزهم هذم باش بعدكش كي نعمل دبش بالذمة نحط فيه enchantment نتاع يقاوينا في smithing ولا في ال enchanting، نحطهم في الدبش هكا نتاع عباد تخدم على رواحها، مش نتاع combat ولا حكاية. ثوم يصلح، هذوما الكل نتاع alchemy وريق. هز الدنيا كل، هز الدنيا الكل. الدار بلاش مالي بأتم معنى الكلمة. نجمو نطيبو. أول مرة نستعملوها صح. عندك كنت تنجم تعمل ما نجموش vegetable soup، ناقصين طماطم خاطر هذه باهية على الآخر في stamina. رجع 5 هذه تعاون. أما كي طيب ما تقاويلك في شيء، لا alchemy لا حتى شيء. ما فيهاش skill مربوطة بها معناها. Potato soup هذه طيب باهية مش خايبة، تنجم تداوي بها شوية كي يبداو عندك برشا منهم، تستعمل 5 6 كعبات يداويوك بالباهي ويرجعوا لك stamina نتاعك زاد. Okay نمشيو نخلصوا على رواحنا. معلم خلصني في تعبي يهديك. وين؟ هاو تحسنا سريق واساسا مش تحب اكثر من هكا، يركبوا على بعضهم يجيو مع بعضهم تركيبه باهي. تستعمل في bow، تستعمل في dagger، جو نحلى جو، تحسوا build و role تلعب فيه صحيح. ذكروه مليح سيد هذا مريض تاعنا. وينو نذير؟ نسميه نذير انا. Haven't you talked to Astrid? She's by the pool greeting the night. باهي معناتها لازم نمشي نحكي معاها هي قبل ومن بعد نجي نخلص. اخ وين ال pool؟ tradition. Main Street. Oh, what a kind and wise wizard. ايه كمل هدرتك انت، عنا موضوع نعملو فيه هنا يا ولدي. You and the Night Mother are of course welcome here, Cicero. And you will be afforded the respect deserving of your position. نجمو نعملو في الاثناء. Understood, husband? Oh, yes. Thank you, thank you, thank يبرك المنظرك. But make no mistake. I am the leader of this sanctuary. My word is law. Are we clear on that point? Oh, yes, mistress. Perfectly. You're the boss. Ah, there you are. Good. I do. You must... The girl's been... Her name is Muiri. Just do... Since it's your first contract, whatever Muiri pays. Hello, She'll be generous. So very Ah, there you are. Good. كملت. It's done. المهم ال contrat هذا باش نمشيو نعملوه تابع زاد نبدل شويه هذا على اللي عملناه، خاطر هذا توا نذير كما مسميه هنا، بعثنا طول قتلنا جماعه. هذا توا باش نمشيو لشكون؟ Still here. كيما الفرخ الاول مشينا له بالكل، معناتها هو حاجته بال Dark Brotherhood وبعد شي يقول لك شنو لازمك تعمل بالضبط. باهي هذوما خلصني فيهم. اي. Here's your payment. الراس على قداش ترى؟ 400. I هذا could do this all day. Here's your payment. Good. Your payment. شكرا. 1200 عملنا، مش خايبين. من بعد يا ريت حتى كي تكمل ال quest line نتاعهم وما عادش عندك حتى شيء تعمل، تبقى ديما تجي تاخذ من عنده كونتراتوات اخرين، ومعناتها تلقاهم random generated، عرفتها؟ كل مره يعطيك target في بلاصه تمشي تقتل ترجع تخلص، ما يوفاوش. Okay donc quest تاعنا جاي هذه تقريبا ساهله، نجمو نعملوها زاد من غير ما نخمو برشا على مشاكل ولا donjon كبير ولا حكايه. هذاك هو. ناخذ هنا احنا l'épisode هذه، l'épisode الجاي نكملوا نسرحوا على رواحنا شويه، نخدموا على رواحنا، نطروا شويه، الخبزه مره صاحبي. يلا، ملتقانا l'épisode الجاي، الى اللقاء.